السلام عليكم ورحمة الله، أسعد الله مساكم بكل خير. في واحدة من الأخوات في سناب شافت محادثة لزوجها في واتساب، صورتها وأرسلتها لي. وكذلك واحد من الأخوان متابعين لي في سناب شاف محادثة في جوال زوجته، صورها وأرسلها لي. هذا ورا اللي صار يا إخوان. يطلبون المشورة مع حفظ الخصوصية طبعا، لأنها مجرد أسماء رموز ما أدري من أصحابها. أبعلمكم عن المحتوى لكن بسلط الضوء على أمر ما. بعض الزوجات تشوف زوجها مشغول بجواله انشغال لافت، فتدب الريبة في نفسها، فتقتحم أسوار الخصوصية وتفتح على نفسها باب شر لا تستطيع إغلاقه. كذلك الزوج نفس الشيء، استطاعوا أن يحصلوا على المعلومة لكن لم يستطيعوا أن يتعاملوا معها، استطاعوا القبض على الجاني لكن لم يستطيعوا معاقبته لأن العقاب يعم الجميع. رسائل كثيرة من هذا القبيل أتتني، يجد أحدهم في جوال شريكه رسائل دنيئة، صور ماجنة، علاقات مشبوهة، ولا يدري كيف يصنع معها. هنا لن أتحدث عن الحضيض الذي وصل إليه البعض في ضعف دينه ويقينه ومراقبته لله وخشيته للناس أشد من خشيته لله. تلقاه يحط بصمة ورقم سري ويحطه على الصامت، كله عشان ما يطلع الناس على بلاويه، وينسى من لا يحتاج علمه إلى تهكير أو فك تشفير. سبحانه. كلامه ليس متوجها إلى هذا الشخص، إنما متوجه إلى من يعمد إلى جوال شريك حياته فيفتش ويتجسس ويتحسس، ثم يعثر فيه على ما يفسد حياته ولا يصلحها. يعني إذا جيت تفتش أو جيت تفتشين، يعني لقيتوا الفرصة مواتية لذلك، فكروا بالخطوة التي تليها، ثم ماذا؟ إذا لقيتوا شيء يعور القلب وش تسوون بعدها؟ الشيء المتوقع حدوثه بعد هذا التفتيش مواجهة، صدام، نقاش، صراخ، وأحيانا طلاق، وأحيانا فضيحة. وكثير ممن أعرفهم ممن أقدم على هذه الخطوة وفتشوا وعثروا على شيء لا يسرهم آثروا البقاء والاستمرار مع جرح وندوب في قلوبهم. حتى أصحاب الرسائل المصورة اللي أخبرتكم أنهم أرسلوها لي، وهي رسائل شنيعة صراحة، يعني ليست علاقات مشبوهة طبيعية، آثروا البقاء والاستمرار. إذا اختصروها من أولها، لا تبحثوا عن البلاء، لا تبحثوا عن الفتنة والشر. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تتمنوا لقاء العدو وسلوا الله العافية. ترى فكرة الانفصال سهلة لكن تطبيقها صعب. وحطوا في بالكم إن الله ساتر على الناس بستره، ما في أحد له عصمة بعد الأنبياء. يعني لو الناس انكشفت سرائرهم ما جلس صديق مع صديق ولا زوج مع زوج، واقبلوا من الناس ما ظهر منهم، كلوا سرائرهم إلى الله تعالى، حسبهم على اللي أظهروه لكم وليس عن الأشياء التي يخفوها عنكم. ثم لتعلموا، خصوصا أنتم يا أخواتي، ترى ممكن شيء يخفيه زوجك معناته علاقات مشبوهة وريبة، ممكن ممارس شيء من حقوقه وأخفاه عنك مراعاة لشعورك. يعني تلقينا نجد إذا اللي عندك متزوج بس سر مغبي عنك، إما خايف منك تقول له مراعي مشاعرك، فتجين أنت بأسلوبك هذا تكسرين حاجز الخوف وتخلينه يشتغل على المكشوف. هذه واحدة من الأخوات تقول: شلون زوجي يحس إنه وراه بلاء وأسكت له ولا أفتش وراه، إلا بفتش وراه لأبوه لأبو شكله. ترى كلهم يقولون كذا. ترى كل اللي يفتشونهم فاردين عضلاتهم، يفعلون وبيسوون وبيتركون، ثم يجونك على منكس قرونه، يرضون بالأمر الواقع. وهذا يسأل يقول: الرسائل اللي شفتها مصور وش محتواها؟ محتواها خيانة زوجية الله يعافينا وياكم، لكنها غير طبيعية، مستوى غير طبيعي، الله يعافينا وياكم. وهذا الأخ يقول: زوجتي فتشت جوالي ولعلها عثرت على أمور ما هي بطيبة والآن زعلانة عند أهلها. أنا أقول: يا أخي احمد الله إن الله عجل لك العقوبة، ولو أخرها لك لكانت أعظم. الاستغفار والتوبة والندم والإقلاع عن هذا الذنب، وكذلك تترك زوجتك لفترة لتهدأ وتفكر بروية، بإذن الله سبب لصلاح أحوالكم.